بسم الله الرحمن الرحيم. اخواني اخواتي، السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته مره اخرى. دونك مرحبا بكم في تتمه التمرين ديال الترموديناميك ديال التوربينه غاز. كما شفتوا يا اخواني اخواتي في لا فيديو اللي سبق، وقفنا دونك في الكالكول ديال لونتالبي H2. دونك شرحنا في كيفاش نديرو دونك لانتربولاسيون ديال واحد لا فالور اللي ما كنعرفوش دونك اكزاكتومون لانكوني ديالها شحال كيساوي. وان شاء الله في هذا الفيديو هذه غادي نكملوا على التمرين حتى الاخير. دونك حتى لهاد المرحله دونك خرجنا اربعه ديال لي زونتالبي، خرجنا H2، خرجنا H1 و H3 و HB. داكوغ. دونك غادي نكملوا على دونك الكالكول ديال لي زونتالبي اللي بقاو لنا. الوغ الا بقيتو عاقلين في لا فيديو اللي سبق اخواني اخواتي كيفاش درنا، خرجنا دونك لا بريسيون ريلاتيف بي ار ام، هاد لا غولاسيون اللي عندي هنايا غادي نخدم بنفس الطريقه باش نخرج دونك الاش 4. داكوغ. دونك عندي لا بريسيون بي ار بي sur PR4 égale PB sur P4. donc exactement نفس العلاقه اللي خدمناها في لا فيديو اللي سبق. الوغ PB غادي نطلع الدياغرام ديالي، هادشي كامل دي دوني. PB هو 300 كيلو باسكال. دونك عطاوها لنا في لي دوني، نذكر بها بالنسبه للاخوان اللي ما عرفوش هاد 300 كيلو باسكال مجموعه هي فعلا. دونك كانت عندنا في لي دوني. دونك عندي PB sur P4، عندنا P4 ايكال 100 كيلو باسكال. دونك غادي تكون لو رابور غادي يكون ايكال 3. الوغ شنو هو اللي ما كنعرفوش هنايا؟ ما كنعرفش هنايا البي ار 4. دونك البي ار 4 ايكال بي 4 فوا بي ار بي سور بي بي، وهادشي كامل دونك كنعرفهم. عندي لا تمبيراتور ديال البوان بي هي 1400 كيلفين. داكوغ. الوغ عندي بي 4 قلنا هو 100 و بي بي هو 300. دونك بي ار بي غادي نرجع لي طابل. لي طابل عندي بي بي لا تمبيراتور ديالها هي 1400 كيلفين، الوغ لا بريسيون ريلاتيف ديالها هو 450.5. دونك نجي نعوض هنايا ب 450.5 نخرج لا بريسيون ريلاتيف 4 اللي هو 150.16. داكوغ. دونك غادي نرجع لي طابل نقلب على 150.16 لا بريسيون ريلاتيف 150.16 كاينه ما بين 143.9 و 155.2. دونك كاينه ما بين هاد الزوج ديال لي فالور اللي راني معلمهم هنايا كما كتشوف. دونك انايا درت لانتربولاسيون ما بين لي دو، دونك ما بين هاد الزوج ديال لي فالور، وخرجت دونك لونتالبي H 4 égale à 1127,6 kJ par kg. D'accord. alors هنا واحد الملاحظه اخواني اخواتي. دونك ما بين مادام عندي دونك لا فالور ديال لا بريسيون ريلاتيف ما بين 143.9 و 155.2، لونتالبي اللي خص يخرج ما بين هاد الزوج ديال لي فالور. داكوغ. عندي 1114.86 و 1137.89. انا يخرج لي لونتالبي هو 1127.6. دونك ما بين هاد الزوج ديال لي فالور. نتمنى ان الاخوان والاخوات انطلاقا دونك من الشرح ديال الانتربولاسيون اللي شفناها في لا فيديو اللي سبق يطبقوا عاوتاني الانتربولاسيون ما بين هاد الزوج ديال لي فالور اللي عندي هنايا. داكوغ. ويشوفوا واش اكزاكتومون تخرج هذه هي لا فالور ولا غادي يخرج دونك تخرج لكم اون اوتر فالور. بالنسبه للاخوان اللي داروا هاد التجربه هذه وتلقاو دونك فالور اخرى، نتمنى انهم يخليو لي التعليق ديالهم يخليو لي النتيجه ديالهم باردون في لي كومونتير، باش يمكن دونك نقدر نكون غلط انايا باش نراجع معاهم ولا نراجع نعاود الكالكول ونشوفوا شكون اللي عنده دونك لا فالور صحيح. الوغ قلنا غيكون عندي لونتالبي اش اكس ايكال اش 4. علاش؟ لان عندي لا تمبيراتور تي اكس ايكال تي 4. علاش؟ لان الريجينيراتور عنده دونك ليفيكاسيتي 100%، سكيفي دونك لينيرجي اللي كي ريكوبيري
كيعطيها كامله يعني 100%، ما كاينش دونك دي بيرت. دونك حتى هنا غادي نكونوا اخواني اخواتي دونك كالكولينا كاع لي زونطالبي اللي ما كناش كنعرفوهم. الوغ نقدر نرجع ل دونك لا غولاسيون ديال لو روندومون ونعوض بكاع لي زونطالبي اللي خرجناهم ونخرج لو روندومون ديالو. دونك لو روندومون كنت حسبتو هنايا دونك ما درتش لا فالور، هو 0.65. دونك نتمنى من الاخوان والاخوات انهم يتاكدوا من هذه النتيجه. دونك مادام خرجنا لي زونطالبي غادي نديرو اون ابليكاسيون نيميريك وغادي نتلاقاو هاد لا فالور هاد 0.65. مزيان. Donc la dernière question كتقول لنا dans le cas où le système serait composé d'une seule étape de détente isentropique، يعني غادي نقلعو الريشوفمون، غادي نوليو نتراسيو في لو دياغرام تي اس دونك لو دياغرام ديالنا كي كوريسبون لهاد السيستم الجديد ديال. دونك في ليطاب الاولى كان عندنا زوج ديال لا ترانسفورماسيون، داكوغ، زوج ديال لي زيتاب باردون. في هاد ليطاب الثانيه غادي نقلعو الريشوفمون، يعني غادي نرجع للشيما غادي نقلعو هاد ليطاب. دونك مادام غادي نقلعو باردون غادي نقلعو لو ريشوفمون، دونك غادي تقلع لنا هاد ليطاب ا بي اللي عندنا هنا، داكوغ. دونك لو سيكل ديالنا غادي يرجع لنا غير ايطاب وحده 1 2 3 4. دونك قبيله كان عندنا واحد ليطاب ديال الريشوفمون و ديتونت، هنايا غادي يكون عندنا قالوا لنا d'une seule étape de détente isentropique اللي هي هذه 3 4. داكوغ مزيان. دونك que pouvez-vous en déduire sur le travail net؟ دونك لو travail net اللي غادي يكون عندنا في هاد ليطاب الثانيه غادي يكون اوتوماتيكمون اصغر من لو travail net ديال ليطاب الاولى. علاش؟ لان في ليطاب الاولى كانت عندنا دونك كان عندنا ان ريشوفمون وعندنا ديتونت، دونك واحد لو travail ديال واحد لا دوزيام توربين. في هاد ليطاب الثانيه هادي غادي يكون عندنا غير ان سول ديتونت، سكيفي لو travail غادي يكون عندي صغير من لو travail الاول. Et la dernière question كتقول لنا دونك calculer le rendement de ce nouveau cycle. دونك كما شرحنا اخواننا اخواتي في لا فيديو اللي سبق، قلنا لو روندومون كيتحسب من لا ديفيرونس اونتر لو travail net ديال لا توربين موان لو travail net ديال الكمبريسور على لا كونتيتي دو شالور. دونك في ليطاب الثانيه غادي لا كونتيتي دو شالور روسو غادي تبدل. علاش؟ لان ما عندناش الريشوفمون، قلنا غادي نقلعو الريشوفمون، سكيفي غادي نولي لو دياغرام ديالي ونخرج دونك الاش 4 بريم، لان اش 1 اش 2 اش 3 ما غاديش يتبدلوا لنا، اللي غادي يتبدل لنا هو الاش 4 بريم. الوغ خليت اكسبري دونك هاد لا كيسيون هادي عطيت فيها غير ابليكاسيون نيميريك باش الاخوان والاخوات دونك يديروا مجهود باش يشوفوا واش يعني يفهموا دونك ليطاب الاولى كيفاش درنا حسبنا لي ديفيرون زونطالبي ويخرجوا لي هاد لا فالور ديال لو روندومون الجديد ديال هاد السيستم الثاني اللي خدمناه في هذا السؤال هذا، داكوغ. دونك خرج لي لو روندومون هو 0.6. دونك لا كونكلوزيون اللي نقدروا دونك نستنتجوها هو انه من كنقلعوا الريشوفمون، يعني من كيكون عندنا سيستم دون سول ايتاب كيكون عندنا لو روندومون بلو فيبل، داكوغ. دونك هذه هي لا رومارك اللي نقدروا نديروها اونتر لي دو فالور دو روندومون اللي حسبناهم، لان في المرحله الاولى خرج لي لو روندومون 0.65 وفي المرحله الثانيه خرج لي 0.60. دونك هنايا كنلاحظوا دونك لامبورطونس ديال ديك ليطاب الثانيه اللي حيدنا. دونك كما قلت اخواني اخواتي نتمنى من الاخوان انهم يكونفيرميو لي دونك لي ديفيرون ريزولطا اللي خرجتهم في هذا ليكزارسيس هذا، وكذلك نتمنى ان الاخوان والاخوات يكونوا استفدوا معنا ولا كان شي اشكال او شي تعليق ما تنساوش
دائما انكم تخليو لنا في دونك سواء في التعليق ولا تراسلونا عبر دونك الايميل اللي غادي نخليه ان شاء الله في دونك في لا فيديو. دونك ما تنساوش اخواني اخواتي الا كنتوا اول مره تشاهدوا دونك القناه ديال بي ام شان انكم تابوناو باش يوصلكم دائما الجديد ديالنا، وشجعوا القناه ديالكم دونك بالضغط على زر لايك. نتمنى التوفيق لجميع الاخوان والاخوات، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو قادم. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.